أنها مجالس تحفها الملائكة وتتنزل فيها السكينة وتغشاها الرحمة ويذكرها المولى تبارك وتعالى، يذكر من حضر فيها فأنصت كل باسمه عند الملائكة المقربين في الملأ الأعلى. وهذا أيها الإخوة الكرام مما يفرح لأجله ومما يجب علينا أن ننشره ونسعى لنشر هذه المجالس العطرة المباركة، لأن الزواج أيها الإخوة الكرام لا بد أن يعلمه كل صغير وكبير هو قربة لله تبارك وتعالى وطاعة لله سبحانه وتعالى. هذا أيها الإخوة الكرام أول فضل من أفضال الزواج فضل الله تبارك وتعالى به هذه الشعيرة أن جعله طاعة لله سبحانه وتعالى. فيجب على كل إنسان مسلم أن يعلم أنه إن هو رغب في الزواج بنية أنه يطيع ربه فإن الله تبارك وتعالى يكتب له الأجر والثواب لأنه امتثل لأمر ربه سبحانه وتعالى. والله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. والزواج جاء أمر من الله تبارك وتعالى يحث عباده عليه، فقال سبحانه في الآية الصريحة: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. كذلك الزواج أيها الإخوة الكرام من بركاته وأفضاله أنه سنة لنبيكم صلى الله عليه وسلم وسنة للأنبياء والمرسلين من قبله، مصداقا لقوله تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. ويقول كذلك النبي صلى الله عليه وسلم: 4 من سنن المرسلين: النكاح والحياء والسواك والتعطر. والنكاح في اللغة العربية يقصد به الزواج، لأن هذا الزواج أيها الإخوة الكرام هو سنة لنبينا عليه الصلاة والسلام. وما أجمل وما أعظم وما أكمل للإنسان المؤمن الموحد أن يتشبه وأن يقتدي بنبيه عليه الصلاة والسلام، بل إن هذا أمر من الله تبارك وتعالى لنا جميعا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. كذلك أيها الإخوة الكرام مما فضل به الزواج أنه طريق إلى العفاف، طريق إلى إعفاف هذه النفس وتحصينها وصونها من المحرمات ومن الفواحش. هذا الزواج أيها الإخوة الكرام يستعين به الإنسان، يستعين به هذا الشاب على أن يلتزم طريق ربه سبحانه وتعالى، وأن يبتعد بهذه الوسيلة العظيمة عن طريق الغي وطريق الضلال وطريق الشيطان، لأن هذا الإنسان قد فطره المولى تبارك وتعالى على فطرة، وهذه الفطرة أنه فيه غريزة لابد أن تقضى، وجعل له سبيلا شرعيا وحيدا في الحياة الدنيا رضاه له حتى يقضي غريزته، ألا وهو سبيل الزواج. فلذلك يقال أن الزواج من أعظم مقاصده ما ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه إذ يقول: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. هذا المقصد أيها الإخوة الكرام هو أنه سبيل عظيم، هذا الزواج سبيل عظيم للعفاف ولتحصين النفس. كذلك أيها الإخوة الكرام أن الزواج هو سبيل نحو غاية هامة، وهي غاية الولد الصالح أو الذرية الصالحة أو الذرية الطيبة، لأن الإنسان وجد في هذه الحياة الدنيا أمره ربه سبحانه وتعالى أن يعمر هذه الأرض، ولا يمكن لأي أحد منا أن يتناسل ولا أن يتكاثر إلا من خلال وسيلة الزواج. فالزواج وسيلة لغاية كبرى، ألا وهي التناسل والتكاثر وطلب الولد الصالح. يقول ربنا سبحانه وتعالى: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. كذلك من أفضال وبركات الزواج أيها الإخوة الكرام أو أنه طريق إلى الغنى، كما صح عن سلف هذه الأمة أنهم كانوا يحثون الفقراء على الزواج حتى يستغنوا وحتى يتكسبوا عن طريق الزواج. كيف ذلك؟ والآية القرآنية الصريحة يقول المولى تبارك وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. وكذلك صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أخبر بوعد من الله تبارك وتعالى: والله لا يخلف الميعاد. فقال في الحديث الصحيح: 3 حق على الله أن يعينهم، أي أن يفتح لهم السبل ويسهل لهم الأسباب. ثم ذكر منهم المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. والشاهد من هذا الحديث أنه قال: والناكح الذي يريد العفاف، يعني الإنسان الذي يرغب في الزواج بنية الاستعفاف وبنية تحصين نفسه، فالله عز وجل أوجب على نفسه حقا أن يعينه. ما معنى أن يعينه؟ أي أن يسهل له هذه السبل، أو أن يسهل أو أن يبلغه المقاصد من غير عناء ولا نصب ولا تعب.